اللهم صل على سيدنا محمد أصل الأصول، نور الجمال وسر القبول، أصل الكمال وباب الوصول، صلاة تدوم ولا تزول. اللهم صل على سيدنا محمد أكرم نبي وأعظم رسول. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد على نعمة الأمن في الأوطان. اللهم لك الحمد على نعمة العافية في الأبدان. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد أبدا أبدا. اللهم لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد على نعمة العافية في الأبدان. اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن. أنت الحق وقولك الحق ووعدك حق، والجنة حق والنار حق، ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك الحمد بكل اللغات، لك الحمد بجميع اللهجات، لك الحمد بعدد قطر السماء، لك الحمد كلما حمدك الحامدون، لك الحمد كلما غفل عن حمدك الغافلون. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا يا ربنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك سبحانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم يا واصل المنقطعين صلنا إليك. ربنا لا تحوجنا إلا إليك. اللهم لا تخزنا يوم العرض عليك. اللهم هب لنا عملا صالحا يقربنا إليك. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم شفعنا بشفاعة القرآن. اللهم زينا بزينة القرآن. اللهم ألبسنا بخلعة القرآن. اللهم نور قبورنا بنور القرآن. اللهم
اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا رب العالمين. اللهم اجعل في قلوبنا نورا، وفي ألسنتنا نورا، وفي أسماعنا نورا، وفي أبصارنا نورا، ومن فوقنا نورا، ومن تحتنا نورا، وعن أيماننا نورا، وعن شمالنا نورا، ومن فوقنا نورا، ومن خلفنا نورا، واجعل لنا في أنفسنا نورا، وأعظم لنا نورا، وعظم لنا نورا، واجعلنا نورا، واجعلنا نورا. اللهم واهد شباب وبنات المسلمين، اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا محروما إلا أعطيته، ولا طالبا إلا وفقته برحمتك يا رب العالمين. رب اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، إليك واهبين. تقبل يا رب توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا، وعافنا واعف عنا يا رحيم. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم جازهم عنا خير الجزاء. اللهم واشفهم بشفائك، وداوهم بدوائك. اللهم ومن مات منهم فاجعله في أعلى عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأحيائنا وأمواتنا، وذكراننا وإناثنا، وصغيرنا وكبيرنا، ومن أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن توفيتهم منا
فينا فتوفهم على الإسلام. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا ولسائر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولمن لهم حقوق علينا. اللهم ارحم ضعفنا وقض حوائجنا وفرج كروبنا وقض ديوننا وفرج همومنا واصرف عنا سوء المحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم قد وقفنا بين يديك خائفين فاغفر لنا يا الله. اللهم إنا نسألك في هذه الليلة المباركة أن تعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم فرج هم المهمومين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم يا رب موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا مقلب القلوب اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم جنبنا الرياء. اللهم طهر أعمالنا من الرياء وقلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وعيوننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام وبركنك الذي لا يرام. اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة يا ذا الفضل والمنة.
اللهم كن لإخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم إن لنا إخوانا مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم إنهم حفاة فاحملهم، وضعفا فقوهم، وفقراء فأغنهم، ومظلومون فانصرهم يا ناصر المستضعفين، ويا جابر المنكسرين، ويا منجي المؤمنين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، وامكر لهم ولا تمكر عليهم يا رب العالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.